عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفة أفكار. اليوم نعطيكم وصفة خاصة بنزلات البرد. يعني النيف كيسيل والعياء، الواحد تكون عيان. كتحتاج مكونات معروفة موجودة في البيت: الحامض، سكنجبير، شوية سكنجبير، والزعتر أو الزعتر. الزعتر راه معروف مزيان تا هو البرد، والعسل الحر. العسل كناخدو الحامض كنقطعو دواور وطريفات بحال هكا. كيف ما اي شكل ما نحطوه نقطعوه ونديروه فشي قريعه على حسب الكميه غتصاوبوا. غندير غير شويه هكا. كناخذوا شويه ديال السكنجبير، طريفات اللوحو طريفات. هو غادي يطلق ملي غادي تلوحو في العسل، غادي يطلق المواد اللي فيه. الا بغيتو تحكوه حكو طريفات بحال هكا. غير شويه، انا غندير كميه قليله وشويه ديال انا درت الزعتر. كاين الزعتر، دير الزعتر الا كاين. تعمروه بالعسل تيتغطى. ونخليوه حتى يطلق. نخليوه حتى يطلق حامض وسكنجبير، يطلقوا مزيان. يطلق يولي سائل. ملي غادي يطلق خليوه. ملي غادي يطلق، منين نبغيو ناخدوه كناخدو. غنزيد مازال شويه الحامض. درت سكنجبير، صافي. ونخليوه حتى يطلق يولي سائل شويه. من بعد منين نبغيو ناخدوه غادي ناخدو معلقه ونديروها في كاس الماء دافي. معلقه من هذا السائل هذا مع كاس الماء دافي ونشربوه في الصباح. يعني راه الحامض كينشط وفيه فيتامين سي، والعسل الحر راه مقوي المناعه، وسكنجبير كذلك راه مزيان كله منافع. الزعتر كذلك اولا الزعتره حتى هي مزيانه، راه ضد الالتهابات. يعني واحد فيه التهابات في الصدرو ولا في تكتب الغم ولا يعني في الداس كامله مزيان. نتمنى هاد الوصفه تعجبك. ملي كتصواك تسدو عليها تخليوه حتى يطلق مع العسل. غادي يخلي الحامض يطلق داك الماء، والسكنجبير حتى هو ينسجموا بعضياتهم. ديك الساعه تستعملوه كيف ما قلت لكم. عاشق معلقه كبيره في كاس ديال الماء، كاس دافي يكون حتى يبرد، ماشي يكون سخون. تشربوه في الصباح راه مزيان. يعني من يلا تحسوا براسكم راه غادي يبدا يعني البرد، غادي يبدا لكم، يبدا الرواحه ولا نزلت البرد، ديك الساعه تشربوا باش ما يكونش شديد عليكم. صافي. نتمنى هاد الوصفه تعجبكم. مع السلامه.